الحقيقه. كان ما كانتش مفاوضات معناتها صعيبه، سهله، فيسع فيسع تفاهمنا الحمد لله جيت لهنا. اتصالات كانت مع معناتها l'agent تاعي بن زكري، تفاهم مع سي حمدي، انا جيت صححت صحيح معناتها كيما قلت لك كانت مفاوضات مش معناتها مش صعيبه. Bien sûr الكل اصحابي معناتها déjà ترينيت معاهم في l'équipe nationale، الكل presque كل نعرفهم، فما اللي لعبت ضدهم ما نعرفهمش معرفة شخصية، لكن كل اصحابي هذا باش يسهل لي معناتها باش ندخل ال groupe direct ان شاء الله. هو اول واحد في باله بلي معناتها بال négociations اللي هو معز، معناتها معز صاحبي خويا presque 10 سنين نعرفوا بعضنا، نبيضوا مع بعضنا في l'équipe nationale. صحيح اصحاب معناتها برا بال terrain، اصحاب برا بال terrain، وفي ال terrain باهي concurrence كبيره، حتى في المنتخب معناتها concurrence كبيره، وان شاء الله هذا كله قدم الاضافه ان شاء الله للترجي ان شاء الله. والله صحيح شنو الطموحات، كيف الطموحات معناتها جماهير الترجي اللي هي حصد القاب الكل، جيت لهنا باش نهز le maximum تاع التروات وان شاء الله ربي يوفقني ان شاء الله. جمهور Espérance ديما عنده الهبه نتاعو، فهمت، حتى كي تبدا ران تلعب contre ما تلعب في معناتها في ال côté اللي تلعب فيها معناتها جمهور الترجي ما تسمع شيء، ما تسمع كان يغنيو، فهمت. ان شاء الله نوعدكم الخدمه ونوعدكم ان شاء الله بالاضافه، وان شاء الله يا ربي الالقاب ان شاء الله نهزوهم ان شاء الله.